السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلاب، محاضرتنا الثالثة. أكو أحد الطلاب سأل على المحاضرة الثانية، محاضرة التايمر في المزامنات، إنه مطلوب حفظ اسم المزامن بالإنجليزي، يعني مثل المزامن النبضي plus false timer. طبعا لازم نحفظه بالإنجليزي. مثلا أجيب لكم سؤال، أقول لكم plot the output to false timer when the input start فتعيكم start فتعيكم reset for time 2 seconds time delay 2 seconds زمن تأخير مثلا أو زمن المدة 2 seconds. فأنت ترسم لي لك output، ترسم لي الكيو. فلازم مطلوب تحفظون false timer، أخذنا extended false timer وبقية أنواع المزامنات اللي أخذناها. راح نبدي محاضرتنا. نرجع على أول محاضرة إن أي نظام PLC إيش يتكون من سنسر كإنبوت لل PLC وأوتبوت actuator اللي هي المشغلات. راح نجي نشرح اليوم السنسر، إيش هي السنسر الموجودة عندي، وإيش هي الأكتويتر. فراح نبدي بالمحاضرة الثالثة. المحاضرة الثالثة What is the sensor؟ أشني هو السنسر؟ transducer. أشني هو السنسر؟ السنسر it is a converter، هو محول ده measure the physical content and convert it into a signal which can be read by, observed or by instrument. وهو أشنو هو السنسر؟ السنسر هو يحول لي الإشارة الفيزيائية أو الكمية الفيزيائية measure، يقيس الإشارة الفيزيائية and convert it into signal، ويحولها إلى إشارة can be read by، يمكن قياسها by instrument by الجهاز، هذا يمكن قياسها بواسطة الجهاز. البلوك دايجرام للسنسر، أسألك مثلا ارسموا لي البلوك دايجرام للسنسر. البلوك دايجرام للسنسر أشني هو؟ physical medium اللي هو وسط. مثلا أقيس مثلا temperature درجة الحرارة. sensing element جهاز استشعار أو جهاز حساس مثلا كمقاومة resistance، تكون مشروطة ب conditioning by voltage، مثلا تكون مشروطة بفولتية. target handling وتحولها إلى information، فأقيس الإشارة الفيزيائية، أتحسسها أول مرة أقيسها، بعد ذلك أحولها إلى فولتية مثلا وأنقلها إلى معلومة، أحولها إلى معلومة يستقبلها مثلا جهاز ال PLC مالتي. sensor is a physical quantity، كمية فيزيائية، أحولها convert it into signal suitable for processing، أحولها إلى إشارة أطيق أعالجها كمثلا optical أو electric أو mechanical، أما أحولها إلى إشارة كهربائية أو إشارة optical ضوئية أو ميكانيكية. فمبدأ عمل السنسر إنه الإشارة signal from the environment، الإشارة موجودة في الطبيعة، أتحسسها، أحولها، بعد ذلك أحولها إلى إشارة conversion، أحولها بواسطة بواسطة أجهزة electronic circuit and device، أحولها إلى إشارة كهربائية بواسطة الأجهزة والدوائر الكهربائية، وأخرجها كoutput إلى الجهاز اللي أطيق
حتى طريقة عالجة للإشارة مالتي. Active element of sensor is called transducer. الactive element العنصر الفعال للسنسر هو الترانسديوسر. الهيت or temperature الحرارة كان فمثل أنواع signal from the environment الإشارة الموجودة في الطبيعة من أنواعها إيش هي الحرارة can be measured with many devices أقيسها بعدة أجهزة مثل liquid bulb thermometer سائل الغاز قياس سائل الغاز أو gas bulb thermometer liquid bulb thermometer هو قياس مستوى السائل أو gas bulb مقياس مستوى الغاز أو RTD اللي هو إيش هو RTD هو resistance temperature detector كاشف المقاومة الحرارة المقاومية ويكون من بلاتين واير وهو عبارة عن من بلاتين واير. ومن أنواع بعض أشنطة قياس الحرارة باستخدام الثيرموكوبل ثيرموستر وIC سنسر. الثيرموستر يقيس make or break electric connection with deflection يقيس الإشارة الكهربائية بواسطة الانحراف. thermal resistor thermistor وهو عبارة عن resistor مقاومة whose resistance change with temperature الذي يتحسس التغير في الحرارة. فمعظم الثيرموستر يكون لديه negative temperature coefficient معامل انحراف معامل حرارة سالب. resistance drop with temperature rise resistance المقاومة drop تقل مع انخفاض درجة الحرارة. الثيرموستر produced يجهز مقاومة resistance RT which must be converted to a voltage signal الذي تحول الحرارة إلى إشارة يتم قياسها هو عبارة عن voltage signal إشارة فولتية voltage signal إشارة فولتية. motion من العناصر التي أطيق تحسسها كذلك في الطبيعة اللي هي الموشن الحركة motion detector sensor ال IR sensor هو الحساس الإشارة تحت الحمراء حساس الإشارة تحت الحمراء and microwave sensor الإشارة متحسس الإشارة إشارة الميكرويف can be detect motion by the information and the frequency they emit. IR sensor and microwave sensor أشبه يطيق يكتشف لي الحركة بواسطة تغير التغير في الترددات. motion detector are used as security. الموشن ديتكتور كاشف الحركة يستخدم في أنظمة السكيورتي سيستم in bank في البنوك الأوفيس المكاتب and shopping mall مثلا and also في المنزل في جهاز الإنذار المنزلي. IR في infrared sensor تحسس أشعة تحت الحمراء is host and
particularly to improve humidity, temperature, noise immunity. والIFRAD يستخدم كذلك لتحسس أو لاستخدام تحسس كشف الحرارة، الضوضاء، الهيوميديتي، الرطوبة. ويوجد عليه كما ومن أنواع الIR filter هاي الأشكال الموجودة عندي. ويوجد نافذة تغطي. There is a window which is made for typical protective silicone metal to protect the sensing element. هناك نافذة تحمي المستشعر من التلف. يغطونه يعني يغطونه window بنافذة which made تصنع من السيليكون، مادة السيليكون للمحافظة على السن على المتحسس. Type of motion detector. أنواع الموشن detector. من أنواع الموشن detector كاشفات الحركة. The motion detector is device. It detects the motion of pupil or moving object. يستخدم الموشن detector هو جهاز يستخدم لكشف الحركة، لحركة الناس مثلا أو حركة الأوبجكت الأشياء، أن يعطيني إشارة output to من controller، يعطيني إشارة إلى المتحسس الكنترول مالتي. in general motion detector في عامية الموشن detector use different sensor، يستخدم عدة سنسرات مثل IR sensor المتحسس الأشعة تحت الحمراء، ultrasonic sensor, microwave sensor and passive infrared sensor. من أنواعهم راح نجي على كل نوع ونشرحه بالتفصيل. الباسيف infrared sensor كما هو مبين في الشكل، يمكن قياس حرارة الإنسان. وذي السنسر هذه السنسر شلون تكون small صغيرة low power، تستخدم باور قليلة، inexpensive ليست غالية and easy to use وسهولة الاستخدام. ultrasonic sensor. The ultrasonic sensor also called transducer and these sensors are used to measure. هذه السنسر تستخدم لقياس reflection of moving object، تستخدم لقياس الحركة، انحراف الحركة للأشياء المتحركة. to measure reflection انحراف أو الانعكاس of moving object when a voltage is applied in the form of an electric pulses to the ultrasonic transducer. عندما أسلط فولتية على إشارة كهربائية الإشارة الكهربائية ultrasonic it vibrates، يتغير with spectral of frequency عند تغير التردد and produce sound wave، يغير لي sound wave، يغير لي موجة الصوت. when any objects come within the spectrum of ultrasonic, then the sound wave gets reflected back. يعني يصير عندي عندما يصير عندي حركة راح تحسس لي الالتراسونيك ويعطيني sound wave، يعطيني إشارة صوتية نتيجة تحسس في الحركة، ويجهز لي process generate electric pulse، يجهز لي electric pulse إشارة electric pulse.
The motion of objects is detected with these echo patterns. IR sensor. The IR sensor is an electric device that emits or detects IR radiation to sense. IR sensor ايش راح تحسس لي؟ تحسس لي IR radiation the effect of background تنحط في الباك فأنا أعطي الموشن ديتكتر فما راح أطالبكم بالشرح بالتفصيل فقط أقولكم مثلا اذكروا لي type of motion detector اللي هي راح تكون البازل الالتراسونيك والIR sensor. أنا راح أشرح الكمية بس أنتم ما مطلوب منكم بس مطلوب مثلا تعددون أنواعها. They are infrared sensor are placed on each side of the road توضع في جانبي الطرق المستخدمة لكشف to detect the vehicle movement كشف حركة كشف حركة المركبات and send the logic signal to microcontroller to turn on off the LED for specified distance. يعني المستشعرات اللي تحت الحمراء وإذا يحطوها بالطرق حتى يكتشفون vehicle movement حركة المركبات وعند مثلا مرور مركبة إيش يرسل لي send logic signal يرسل لي logic signal للمايكروكنترولر to turn on or off the LED يعلق أو يطفئ الضوء لأجل مسافة محددة. وهذه السنسر تستخدم في الطرق to switch on or off and off the street lights help in reduce the power consumment. actuators اشنو هي؟ المشغلات مثل ما قلنا في المحاضرة الأولى قلنا الأوتبوت من PLC وسبب عن المشغلات actuators واشنو هي actuators؟ عبارة عن electric actuators اللي هي راح تكون type of actuators راح تكون electric actuators اللي هي راح electric motor DC servo motor IC servo motor stepper motor يعني أنواع الموتورات DC IC electric motor solent و high مثل ما قلنا أنواع الأكتويرز هي عبارة عن electric motor DC IC stepper motor solent motor. ثانيا hydraulic actuators use hydraulic fluid to amplify the controller command signal. يستخدم الهيدروليك fluid. والباينوماتيك actuators use compressor air as the driving force. يستخدم compressor air مضخة الهواء أخذناها بالسيطرة as the driving force. هذا كل شيء بالنسبة لمحاضرتنا فهي محاضرتنا تقريبا هون عبارة عن إعداد وتعرفنا على أنواع السنسر وأنواع الأكتويرز
المشغلات المستخدمة مع ال PLC. وإذا أكو أي سؤال كذلك حجاوبه بالمحاضرة القادمة إن شاء الله. راح أحاول أعطيكم أمثلة وأسئلة حتى نحل شوية هاي ال PLC تتقوم بها. فشكرا.